محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. तर्जुमा, मैंने अल्लाह को रब माना, इस्लाम को अपना दीन माना और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल माना। محمد يا رسول الله يا حبيب الله